من كان يصدق. الله أكبر مولاتي يا زينب. من كان يصدق إن زينب أيام مصايب، ها مو أيام تحشم وحشمك وتحشمنا وننظر حتى ما نحتاج ناعي، حتى ما نحتاج رادود يقرأ، لأن زينب يسيرة من بلد البلد وعطشانة زينب، تعبانة زينب. سيد الشهداء بأبي يوم وصار لثلاث أيام ما مدفون على رمضة كربلاء حزن نعى. لا تفوت مولات الزهرة وتلقاك ساكت بمجلس ولي أبي حسين. صدق إن زينب التي لا يعلم حتى جار علي على مدى عشرات السنين بوجودها في الدار، جيران أمير المؤمنين 25 سنة ما سامعين صوت زينب، تاليها تطلع زينب من ولاية لولاية زينب، الطريق بعيد والسكة جمور، أولي الزينب يغزل الدمعة حنين، يحوك سجادة مواجع علي زين العابدين، أو لافتة بعرض السماء الله ليعين. يا ناس يا ناس يا ناس، الطريق بعيد والمشى يروس، الطريق بعيد والمشى يروس، وخمسة وثمانين طفلة كلها الصيح زينة، كلها الصيح عمة زينة، عطشانات هاي زينة هاي زينة هاي زينة هاي زينة، 85 طفلة بحلم لعابة وصبي لم جناسيهم، وأغرى تلقى اسم الجد نبي حسين. حسين ونين ونين حسين
ريت هاي الونة عصرية العاشر لأن زينب ما حد بكى عليها زينب كانت الناس بس بتشمت وتضحى تماي تماي جت وعلي أعداي تماي يقولون هاي اختي القمر هاي اختي الذبيح ما شرب ماي وسيم اخ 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 وسيم حزين جدمت النوق الهزيلة لازم تصعد زينب وزينب مدللت علي شلون تصعد على الناقة ويلي مولاتي يا زينب راح تشاني صعدها بجفوف راح تجفوف الكفالة يقول مولاتي تريد تودع أخيها ما يخلونها تودع قالوا لها زينب ودع وانت على ظهر الناقة أويلي ومشت زينب رفعت ديها من بعيد وداتك الله يا عيوني حسين ودعتك الله يا عيوني يردون عنك يا غضو حسين ونين